السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع هذا الفيديو شرح كامل عن برنامج غسالة نوع ريجال 9 كيلو. نعملكم شرح كامل عن البرامج وعن الازرار الموجودين على اللوحة عنا بالغسالة. هلا مثل ما شايفين معي الغسالة إلى لوحة يلي هي بتخلي ست البيت يبين معها مدة زمنية. بداية عنا طفي والتشغيل تبع الغسالة هو موجود من مفتاح البرامج، يعني ما له كبسة من على جنب. هلا هيك مثل ما شايفين عنا هي إشارة لنختار البرنامج اللي عنا، وهي إشارة فوق. هيك مطفية الغسالة، بنشغلها على أول برنامج اللي هو الأبيض، درجة حرارة 95، بياخد معنا وقت 3 ساعات و19 دقيقة مع سرعة تنشيف 1200. عنا برنامج تاني أبيض درجة حرارة 60، بياخد وقت 3 ساعات و20 دقيقة و1200 سرعة تنشيف. برنامج الثالث كمان هو أبيض درجة حرارة 40، 1200 دقيقة، 1200 سرعة التنشيف، 3 ساعات و14 دقيقة. عنا هذا البرنامج اللي هو للملون بياخد 60 درجة حرارة وسرعة تنشيف 800، ساعة و45 دقيقة. عنا هذا البرنامج اللي هو للحرير، 30 درجة حرارة، 600 تنشيف، ساعة 31. عنا برنامج الصوف درجة حرارة 40، سرعة تنشيف عنا 600 متر مو محطوط، ساعة و18 دقيقة بياخد. عنا هذا البرنامج يلي هو فقط بياخد معطر درجة بدون درجة حرارة، 1200 سرعة التنشيف، 46 دقيقة. كيف يعني بس معطر؟ يعني في حال انت بس في حال ست البيت بس بدها تعطر الغسيل، او نحن ايام مثلا بنغسل بالغسالة بصير معنا ظرف مثلا نطلع من البيت بتم الغسيل بقلب الغسالة، بتم نهار او نهارين، او ريحة الغسيل ما عجبتنا، بهذا الحال بنحط، ما في داعي نغسلها غسلة كاملة، بنحط معطر بالدرج الازرق وبنحطها على هذا البرنامج يلي هي بتاخد بس المعطر، بتغسل الغسيل على المعطر، بعدين بتكب وبتنشف بهذا البرنامج. عنا البرنامج اللي موجود هون للتنشيف فقط، لكب المي وتنشيف. برنامج اللي بعده اللي هو اقتصادي، اقتصادي بالحرارة، بيعطينا درجة حرارة 20، 1200 سرعة تنشيف، ساعة و42 دقيقة. برنامج اللي فوقه اللي هو للأواعي، للغسيل السبور للرياضة، أواعي الرياضة، شغل نادي اللي بيروح على النوادي اللي بهذا أواعي الرياضة، اللي بياخد درجة حرارة 30، سرعة تنشيف 800، ساعة و26 دقيقة. يعني هدول في حال واحد مثلا راح عمل الرياضة رجع بده يغسل أواعي على هالبرنامج هذا. عنا هذا البرنامج اللي هو لللحف أو للجواكيت اللي بيجي بقلب منها في ريش. عنا 40 درجة الحرارة، 800 سرعة تنشيف، ساعة و39 دقيقة. عنا هذا البرنامج يلي هو للقمصان والبلوزات، 60 درجة حرارة، 600 سرعة تنشيف، ساعة و58. عنا هذا البرنامج يلي هو يعطينا تنظيف أكتر، للنظافة أكتر، إذا في بقع بقلب الغسال أو إذا في حال بدنا نغسل الغسيل نحنا درجة حرارة 30، عم يعطيني درجة حرارة 30 وسرعة 1200 و3 ساعات ودقيقة. في حال أنا الغسيل اللي عندي بدي ينغسل كتير، بس ما بدي يكون في مي سخنة، يعني درجة حرارة قليلة وغسيل زيادة. عندي هذا البرنامج اللي هو برنامج اليومي، يلي بياخد درجة حرارة 60 وبنفس الوقت بياخد 60 دقيقة و1200 دورة تنشيف. عندي البرنامج يلي هو بياخد 12 دقيقة بس،
اقصر برنامج بالغسالة بياخد 30 درجة حرارة 800 سرعة التنشيف. عم يخيرني بدي اياه سريع، هذا البرنامج سريع، عم يعطيني اشارة انه هذا البرنامج بيعطي سريع. هلا بدنا نحكي على الازرار والكبسات. هلا عندي اول زر اللي هو عندي هاي اول زر هون موجود، يلي هو لدرجة عيار الحرارة اللي بدي اياها، اللي فيني اغيرها. عندي هذا الزر اللي هو لعيار سرعة التنشيف. عندي هذا الزر اللي موجود للفض، اللي بياخد معي فض. مثل ما شايفين مثلا هلا هيك على البرنامج، انا مثلا هذا ما فيه فض وهذا ما فيه فض. في حال بدنا نخلي الغسيل يفض او نعمل له تبحير او تطهير، حسب شلون بتقولوا. لا، بنكبس هاي الكبسة هيك صار عنا بهالحالة هي فض. مثل ما شايفين معي حتى بيتغير يعني الوقت تبع البرنامج. ليش؟ لانه في فض. في حال بس تكبسوها هاي الكبسة، انا كتير نبهت عليها، بتحطوا على درج واحد كمية وعلى الدرج الثاني بتزودوا الكمية شوي، لانه بصير بياخد مي من الدرج الثاني على الوجبة الرئيسية. عندي هاي الكبسة لسرعة البرنامج، يعني هلا بس نلغي نحن مثلا الفض، هي لسرعة ليصير الغسيل يغسل بسرعة. عطتني بدال 3 ساعات و19 دقيقة، عطتني ساعتين و49 دقيقة. عندي هاي الكبسة يلي بكبسها انا بيطلع لي اشارة مكواية، يلي هي بدي انا يكون سهل عندي الكوي، للاواعي اللي بيسهل علي كويهم. بس اكبسها بصير الغسالة بهي الحالة هي مثلا بتفتل، اللي هي الغسالات بشكل عام تفتل على اليمين وعلى اليسار مثلا كل 20 او 30 ثانية. بصير بهالشكل هذا كل دقيقة دقيقة ونص لتفتل فتلة على اليمين او على اليسار، يعني بخف الدوران تبعها، بتنظف وكل شي بس ما بتجي عليك الغسيل. طبعا هي الكبسة موجودة بكل الغسالات، موجود منها اللي انا بدي اعير عيار الغسالة امتى حابب خليها تشتغل، بعد 4 5 ساعات، فيها لل24 ساعة. كبسة بعد ما نعطيها امر للغسالة، حط البرنامج تبعنا كامل، الستارت تبعنا الموجود عندي هون، عم تعطيني انه مو مسكر الباب، يلي هو بقدر بعمل له ايقاف مؤقت او تشغيل منها. حابين نقفل هدول الزرين، اذا حابين تقفلوا القفل عندكم اولاد صغار، بس لانه وقفت ايقاف مؤقت، عندكم اولاد صغار وحابين تقفلوا الغسالة، بتكبسوا هدول الكبسين بشكل 3 4 ثواني، بيطلع عندي هي الاشارة. بهالحالة هي الولد الصغير قد ما لعب بالغسالة ما عاد تاخد امر منه. بنفس الوقت وقت بدكم تلغوه بتتموا ضاغطين الزرين سوا 4 5 ثواني. في حال هذا الصوت عم يضايقكم، الصوت الموجود هلا مثل ما عم بكبس انا، بدكم تلغوه، بتكبسوا هدول الزرين اللي فوق بعض تكبسوهم بشكل مطول، بشكل 4 5 ثواني، تطلع عندي 3 اشارات تنبيه بالصوت ورا بعض انه راح الصوت. هلا قد ما بكبس الغسالة ما في بلبس صوت، مو موجود. في حال بدي ارجع الصوت لإلها كمان بكبسهم سوا 3 4 ثواني، بتعطيني اشارات انه رجع الصوت. وبهيك ان شاء الله بكون انتهى الفيديو. لا تنسوا من دعم القناة واللايك والتعليقات. شكرا لكم على المتابعة.